عليكم أعزائنا الطلبة. نرجع نكمل chapter 4 stomach. The stomach is located تقع beneath the diaphragm تحت الحاجز مو بس هذا موقعه in the left anterior region في الجهة اليسرى الأمامية من الأبدومين من البطن. It is a muscular organ عضو عضلي which consists of many muscular layers التي تحتوي على عدة طبقات عضلية covered with the crescent mucosa التي تكون مبطنة بالcrescent mucosa. Crescent mucosa contain glands which secrete gastric juice. crescent mucosa يحتوي على الغدد، هذه التعرجات تحتوي على الغدد التي تفرز العصائر الهاضمة حتى تهضم الغذاء. Stomach is covered with a thin membrane called periton. إذا تكون من الداخل crescent mucosa ومن الخارج البريتون. It has two openings فتحتان. The upper opening called cardiac sphincter and the lower opening called pyloric sphincter. والمعدة إلها فتحتان، الفتحة العلوية تسمى الفتحة الفؤادية، أما الفتحة الثانية تسمى البولاريك اللي هي الفتحة البوابية. cardiac sphincter prevent الفتحة الفؤادية تمنع the food and gastric juice from returning to esophagus، تمنع المواد الغذائية والعصائر الهاضمة من الرجوع إلى الإيزوفيغاس إلى المرئ. pyloric sphincter أما الفتحة البوابية controls تسيطر على حركة controls the movement of the food تسيطر على حركة الغذاء، يعني تسمح بمرور الغذاء من المعدة إلى الاثني عشر، تسمح بمرور الغذاء من المعدة إلى الاثني عشر. هذه الفتحة البايلوريك سفينكتر، هاي رقم واحد. and to prevent the duodenum continent وتمنع مكونات أو محتويات الديدنم from returning to stomach من العودة إلى المعدة. functions of stomach وظائف المعدة. to make the food by peristalsis خلط الطعام بواسطة الحركات التمويجية. secretion of pepsin enzyme to digest protein إفراز أنزيم البيبسين حتى يهضم البروتين. إذن هذه وظيفته، أو نقدر نقول من المسؤول عن هضم البروتين اللي هو بيبسين انزيم. نمبر 3 secretion of HCl بنسبة 2/10% concentration كثافته to make stomach acidic حتى يجعل وسط المعدة حامضي يكون ملائم لعملية الهضم. نمبر 4 to observe water some minerals لامتصاص الماء وبعض المعادن and vitamins through the walls of it من خلال جدرانها. الرسم هذا مطلوب. هذا عندي الإيزوفيغاس، هذه الكاردياك سفينكتر، طبعا المعدة لازم أبين التجويف مالته والجدار العضلي. هذه البايلوريك سفينكتر. بعدين تبدي بداية small intestine، أول جزء اللي هو يكون duodenum like C shape. small intestine الأمعاء الدقيقة. It is a long and cold muscular tube أنبوب عضلي ملتف lies موقعة in the middle of the abdominal cavity في وسط تجويف البطن. It is about 6 to 7 meters طولها تقريبا من 6 إلى 7 متر. is attached to a special membrane called amentum وتكون مترابطة بواسطة غشاء أسميه الغشاء المساريقي. The small intestine is covered by mucosa from inside مبطنة من الداخل بغشاء مخاطي and covered by periton from outside ومن الخارج بواسطة البريتون. Small intestine consists of muscular layer تتألف من طبقات عضلية and the internal surface والسطح الداخلي has tiny finger-like projection تراكيب إصبعية تشبه الأصابع
أو بروزات تشبه الأصابع صغيرة called villi، حتى نعرف موقعها internal surface of the small intestine. They resist على الفيلي. resist رقم 1 وظيفتها the food movement to complete digestion، يؤخر أو يبطئ حركة المواد الغذاء حتى يكمل الهضم. إذا لماذا؟ حتى تتم عندي عملية الهضم. نمبر 2 بالنسبة لوظيفة الفيلي increase the surface area for absorption، زيادة السطح الماس، زيادة السطح الداخلي لإتمام عملية الامتصاص. villi contain blood vessels and lymph vessels، وتحتوي الأمعاء الدقيقة على أوعية دموية وأوعية لمفاوية. هنا عندي رسم الأمعاء الدقيقة، هذا الرسم يكون مطلوب اللي هو تركيب إصبعي وجدار رقيق من الخلايا ووعاء لمفي وشريان ووريد يكون متفرع. Parts of small intestine، أقسام الأمعاء الدقيقة. في حالة يجيب لي فراغات أو عدد يكون بالتسلسل. Small intestine consists of 3 parts jejunum and ileum. الاثني عشري واللفائفي وهذه تكون عندي أجزائها بالتسلسل. Number 1 jejunum. It is the first part of the small intestine. It has 3 centimeter. الاثني عشري تكون أول جزء من الأمعاء الدقيقة وطوله تقريبا 30 سنتيمتر. Duodenum is a C-shaped، شكله يشبه حرف السي and surround the pancreas، ويحيط بالبنكرياس. The pancreatic ducts and bile ducts both drain into duodenum. القناة البنكرياسية وقناة الصفراء كلاهما يصبان في الديدنم. جيجينم. Number 2 جيجينم. اللي هو الصائم. The section of the small intestine situated، يستقر الجزء الثاني من الأمعاء الدقيقة يستقر بين الديدنم and ileum، بين الاثني عشري واللفائفي. whose main function، الوظيفة الرئيسية is to absorption of nutrient from digested food، امتصاص المغذيات أو المواد الغذائية من الغذاء المهضوم. This part of the intestine is generally empty after death، ويكون هذا الجزء فارغ بعد وفاة الإنسان، بعد الوفاة. Number 3 ileum. Ileum is the biggest أكبر and the final part of the small intestine، أكبر وآخر جزء من الأمعاء الدقيقة. Functions of the small intestine، وظائف الأمعاء الدقيقة. Neutralizing the food coming from the stomach to small intestine، تحويل أو نقل أو استقبال الطعام القادم من المعدة. By effect of bile، راح يدمجه ويهيئه لعملية الامتصاص بواسطة إنه من خلال تأثير البيض. Completing the digestion of the food، إتمام عملية هضم الطعام which consists of carbohydrates fats and proteins، الذي يتكون أو يحتوي على الكربوهيدرات والدهون والبروتينات. by the act digestive juice، بواسطة تأثير عصائر الهاضمة. secreted by small intestine. Number 3 absorbing the nutrients، امتصاص المواد الغذائية المهضومة. pushing the undigested materials، دفع المواد الغير مهضومة into large intestine by its peristalsis، إلى الأمعاء الغليظة بواسطة التقلصات. Large intestine. It is the final part of the digestive tract، الجزء الأخير من القناة الهضمية. It's about تقريبا طوله متر ونصف. متر. Its structure look like small intestine، تركيبه يشبه الأمعاء الدقيقة but it does have villi،
لكنه لا يحتوي على الذغابات in the inner surface. رسم جدا مهم، انتبه له، بسيط لكن التأشيرات انتبه لها. Part of large intestine، أجزاء الأمعاء الغليظة. Appendix، كالسيوم، الأعور أو الزائدة الدودية. It is a small about 7 centimeter finger like، تركيب إصبعي الشكل، تقريبا طوله 7 سنتيمتر، مغلق، أنبوب مغلق، closed tube called appendix. It is located in the right hand lower part of the abdominal cavity. يعني من أحدد الموقع ما أذكر فقط أنه في الجهة اليمنى، لا، في الجهة اليمنى السفلى من تجويف البطن. When the appendix is inflamed، عندما تلتهب، the person suffers from a very hard intestinal colic. يعاني الشخص من مغص معوي حاد جدا. coma and vomiting، ما هي أعراض التهاب الأبندكس. In this case the doctor must be visit as soon as possible، يجب مراجعة الطبيب حالا. and appendix is removed، وممكن إزالة الزائدة الدودية by a surgical operation، بواسطة عملية الجراحية. Number 2 colon، القولون. It is the second part of the large intestine، الجزء الثاني من الأمعاء الغليظة. comes after the calcium، يأتي بعد الزائدة الدودية. colon is divided into 3 parts، قسم إلى 3 أجزاء according to the location inside the abdominal cavity، حسب موقعه من تجويف البطن، يعني بالتسلسل. ascending colon in the right hand of the abdominal cavity، القولون الصاعد في الجزء أو في الجهة اليمنى من تجويف البطن. transverse colon، القولون المستعرض from right to left of the abdominal cavity، من الجهة اليمنى إلى اليسرى بالتجويف البطن. descending colon، القولون النازل in the left part of the abdominal cavity، من الجهة اليسرى للتجويف البطني. The descending colon is extend into pelvic cavity، والذي يمتد إلى تجويف الحوض. Number 3 rectum، المستقيم. It start after descending colon، يأتي بعد القولون النازل. and it is striated tube، وهو عبارة عن أنبوب عضلي مستقيم which is located behind the bladder، والموقع خلف المثانة. Number 4 annulus، annulus المخرج. annulus continues with a short duct، يستمر مع المستقيم بشكل قناة صغيرة قصيرة which ends at annulus opening، ينتهي بفتحة المخرج. function of large intestine، وظيفة الأمعاء الدقيقة. Number 1 observing the water، امتصاص الماء. storing the undigested food materials، خزن المواد الغذائية الغير مهضومة for a limited time، لفترة محدودة until they are eliminated، حتى يتم طرحها. pushing the waste material، دفع الفضلات to outside of the body، إلى خارج الجسم from the annulus، من المخرج by means of contraction and relaxation of intestinal walls، من خلال أو بواسطة حركات الأمعاء الغليظة اللي هي التقلص والانبساط. There is no digestion process in the large intestine، ليس هناك عملية هضم في الأمعاء الدقيقة. دائما يجيني سؤال، ما الفرق بين الأمعاء الدقيقة والأمعاء الغليظة؟ حتى ألم الموضوع كله أكون على علم بالنسبة للطول والموقع والأجزاء والوظيفة والتركيب.